السلام عليكم. يلا دجاج مشوي بالفرن كأنك شويه على الفحم. طريقة كتير سهلة وبسيطة. بالبداية رح نحط كوباية من الحليب، ربع كوباية من الخل، والبهارات عبارة عن بابريكا وشطة وبهارات الدجاج وبهارات مدخن وتوم بودرة وملح ورشة هيل وملعقة من الخردل وعصير حبة ليمونة وشوية زيت زيتون، كمان ملعقتين مايونيز اختياري. رح نحركهم كتير منيح ورح ننقع الدجاج المقطع. دجاجي كان وزنها 1200 جرام، قطعناها ل8 أو 9 قطع. طيب تبلناهم حطيناهم ليلة كاملة بالثلاجة قبل الاستخدام، بيعطيك طعم كتير طيب، بكون الدجاج منقع كتير مزبوط. بعد الاستخدام بنجيب شبكة الشوي اللي بنحطها على الفحم، بنحطها على صينية وبندهنها بمادة دهنية. أنا هنا اخترت أحط السمنة وبلشت أرصهم بالشبكة بالطريقة اللي انتو شايفينها هذه. طبعا يا جماعة الدجاج أنا خزقته شوي بالسكينة. بعد ما خلصت ودهنت وجهها كمان، حطيت مية سخنة في الصينية ومليت الصينية ودخلتها الفرن على درجة حرارة 240 لحد ما أخذت معي هذا اللون الحلو. أخذت معي بالفرن ساعة وشوية، ضلتني أقلبهم على الجهتين شوية هيك وشوية هيك. بعدين رصيتهم على شوية رز مبهر بشهو. تعال نعرف طريقتهم. حطيت معلقة من السمنة أو أي مادة دهنية أنت بدك إياها، وبصل مقطعة، وكوباية من الجزرة والبازيلا المسلوقين، وكوباية من الرز. حطيت مقدار الرز، للأسف كنت مصورة البهارات اللي حطيتهم لكن ما ضاعوا من عندي. حطيت ملعقة كبيرة من الكركم وملعقة كبيرة من الكاري مع رشة ملح، وزبطتهم هيك مع مكعب مرق دجاج كمان وحطيناهم. وما شاء الله تبارك الرحمن كان طعمه خرافي وبشهي، والدجاج بسم الله ما شاء الله كان مستوي 100%. وبعد ما خلصت دخنتهم، اعطيتهم تدخينة هيك تبخيرة وكأنك شوياها على الفحم. جربوها ورح تعجبكم كتير، وبالعافية عليكم يا رب. مع السلامة.